موضوعات تانية متعلقة بدورة الكويت وغيرها لكنها خاصة بمجلس إدارة ممكن أطرحها على حضرتك وبرضه تديني تعليقك. يعني في 4 أخطاء اعتبرهم من بعض هي أخطاء جسيمة أو أخطاء زي ما كتب تودي ورا الشمس من مجلس إدارة في فترة قريبة. أولهم أن سفر معظم أعضاء مجلس إدارة وترك بعض الأمور الهامة معلقة، منها عقد الرعاية على سبيل المثال ان معظمهم في 5 من اعضاء مجلس الاداره كانوا موجودين في دوره الكويت. عدم التنسيق بشان عدد من اللاعبين اللي ما سافروش الكويت. يمكن كابتن اشرف قال احنا في لاعبين مع حضرتك وفي لاعبين مغتربين والفندق بيتجهز فهيسافروا يتدربوا، انا مش ضامن ان هو يتدرب، فهي راحه سلبيه يعني من تحت لتحت. يعني مفهومها ان انا مش مديك راحه سلبيه لكن في نفس الوقت انا مش عارف هو بيتدرب ولا لا. اللي مع حضرتك كانوا بيتدربوا لكن اللي رجعوا بيتدربوا ولا لا. الثالث حاجه ضياع صوت النادي الاسماعيلي في انتخابات اتحاد الكوره، وده كان موضوع يعني وحش قوي، شكله وحش جدا بالنسبه للنادي الاسماعيلي، لان الصوت النادي الاسماعيلي ممثل في رئيس النادي، ورئيس النادي كان في الامارات لعمله الخاص وتم ارسال او راح نيابه عنه الاستاذ احمد عبد الحليم عضو مجلس اداره، طبعا هو راجل محترم جدا، لكن في اتحاد الكوره لم يقبل بذلك لان كان لازم تعمل تفويض رسمي قبلها باسبوع ان انا مش جاي وهيجي مكاني الاستاذ احمد عبد الحليم عضو مجلس الاداره علشان يبقى الصوت يحسب. فتم اسقاط صوت النادي الاسماعيلي في انتخابات اتحاد الكره المصريه، ودي كانت يعني انا شايفها وصمه عار للنادي. هو في اعتذار للمهندس سياده العميد محمد ابو سعود، قريته يمكن قبل ما اجي لحضرتك ان هو بيعتذر لجمهور الاسماعيلي على ان صوت النادي الاسماعيلي راح. طب انا ممكن اقول النقطه الرابعه وتاخد رد حضرتك. النقطه الرابعه هي اول زياره لوزير الرياضه في اسماعيليه السيد العمري فاروق، كان في ظل عدم وجود اعضاء مجلس اداره النادي. كان يوم الاربعاء اللي فات، يمكن احنا معانا تقرير عن الزياره دي هنعرضه بعد شويه، كان يوم الاربعاء اللي فات وكان في تصريحات خاصه ليه بالنادي الاسماعيلي، وكان اعتقد ان دي فرصه لازم تستغل ان يكون في حد من اعضاء مجلس اداره النادي الاسماعيلي في زياره وزير الرياضه الاسماعيليه لطرح اي بقى مشاكل متعلقه بالنادي، اي دعم مطلوب، اي حاجه على الاقل يكون في استقباله حد. ده ما حصلش. دول 4 نقط الناس شايفهم اخطاء كبيره. تعليق حضرتك بقى من البدايه. اكمل الموضوع سياده العميد محمد ابو سعود. فهو اعتذر طبعا لان هو تم الاتصال باحد اعضاء اللجنه الانتخابيه في اتحاد الكوره وقال لسياده العميد محمد ابو سعود ان ينفع ان الاستاذ احمد عبد الحليم يروح بتوكيل تقريبا ويدي صوت نادي الاسماعيلي. اتضح بعد كده ان ما ينفعش، فالحاج محمد بعت المحامي الخاص ليه القاهره في يوم الانتخابات وبرضه ما نفعش، فاذا هو توجه غلط. يعني هو الراجل ابدا ان هو رايح. العميد ابو السعود تاريخه في مجالس الاداره عامل ازاي؟ استاذ احمد عبد الحليم تاريخه في مجالس الاداره عامل ازاي؟ انا ما بدافعش، قوانين ولوائح. انا برضه بوضح. لو انا سالت حضرتك دلوقتي في حاجه انا يعني ما عنديش علم بيها، انا ما عنديش علم بيها وحضرتك وجهتني وطلع توجيه حضرتك مثلا انا اسف يعني غلط، يبقى انا عملت اللي عليا ان انا سالت. لا هي حضرتك ما عندكش علم بيها، دي المشكله الاكبر لان حضرتك مش جديد في مجال. انا بره، انا خارج، انا مسافر، طب اعمل ايه؟ ده اللي حصل. في لوائح وحاجات احنا عدت علينا كتير. انا بكلم حضرتك مش اول مره بيبقى في مفوض من النادي الاسماعيلي، بس هل بشخصه يعني الخاص؟ هو لو السؤال بسيط للقوانين او القواعد كان هيتقال اللي اتقال ساعتها ان لازم تفويض قبلها باسبوع. انا ما اعرفش المده الناحيه الاداريه، بس انا بقول اللي قريته بالظبط النهارده، اللي قريته بالظبط النهارده كده قبل ما اجي لحضرتك. بالنسبه للعيبه، او كان فعلا في لعيبه من الدرجه الاولى، في عوده الظهير الايسر بتاع الفريق الاول، وفي محمد الشريف، والنهارده جالي حمد لعيب منتخب الشباب. زائد حراسه المرمى معانا محمود شكري كان موجود مع الكابتن ايمن رمضان وجي يشتغل معايا شويه. ما سافروش الناس اللي ما سافرتش بسبب اعذار التجنيد وبسبب اعذار الكليات، وفي ناس اوراقها ما خلصتش، ففي بعض اللعيبه تانية كانت مغتربه، فطبعا قال لك فندق اللاعبين زي ما قال الكابتن اشرف كده، واحنا قلنا للحل. فاعتقد ان اللعيب حتى يعني الجهاز الفني لما يقول لك روح اشتغل بره خلال الاسبوع دوت، وادي الظروف اللي عندنا في النادي بتقول كذا كذا كذا، انت كلاعب لازم تدور على مصلحتك. يعني ما ينفعش ان انا يكون قاعد اسبوع وراح اتمرن تمرينه واحده او اقعد في البيت، فاذا انت الخسران. الفرقه تيجي جاهزه من بره وانت عبال ما توصل للحاله البدنيه بتاعتهم هيبقى في صعوبه. فانا ما اعتقدش ان اللعيب دلوقتي خلاص، يعني الفكر اتغير عن زمان ان انا المدرس بتاعي مش هنا او المدرب بتاعي مش هنا فانا اعمل اللي على مزاجي اريح في البيت. لا، مع التفكير دلوقتي اختلف فعلا. اللعيبه كلها، طب النهارده اللعيبه بتيجي الناشئين ليه؟ اهو ناشئ ومتصاعد مع الدرجه الاولى، طب يجي بيتمرن النهارده ليه؟ فاذا خايف على نفسه. طيب النقطه بتاعت ان مفيش حد من اعضاء مجلس الاداره موجود في امور كتير متعلقه زي موضوع عقد الرعايه، وفي نفس الوقت ما حدش كان موجود في زياره وزير الرياضه. لا، في ناس قطعت اللي انا عرفت ان في ناس قطعت رحله الكويت ورجعوا. في سياده العضو محمد
وكان في موجود اعتقد استاذ احمد عبد الحليم موجود. استاذ عبد الحليم موجود ما يعني سافرش في ناس أصلاً. يعني لاي حد يبقى في زياره في النادي الاسماعيلي اكيد هيتبلغ بيها، بس ما اعرفش هل في تبليغ بالزياره من فتره ولا لا بزياره الوزير ما حصلش ان حد قابله باسم يعني هل في بصفه رسميه من النادي الاسماعيلي، هي الجماهير عرضت مشاكل. لا انا اقصد هل في تبليغ بالدعوه ان هو جاي اسماعيليه ولا جت مفاجاه؟ يعني هل النادي الاسماعيلي اتبلغ ان سياده الوزير جاي؟ لان هي كانت دوره بطوله جامعات مصريه، وده ختام دوره كان موجود في قريه البيه في اسماعيليه، فده حدث كان معروف. ما انا اقصد اقول يعني انا دلوقتي في النادي الاسماعيلي لازم اتبلغ ان في وزير جاي يزور النادي الاسماعيلي. هو مش جاي للاسم، مش جاي للنادي، دي حاجه ثانيه، هو جاي بيحضر لا. ختام بطوله، لكن هي انا بقول ان هي كفرصه هو موجود في اسماعيليه ولاول مره، ويمكن ما تتكررش قريب. لا وممكن يكون حد راح على فكره يعني، او ممثل باسم النادي الاسماعيلي ممكن يكون حد راح واحنا ما نعرفش. طيب هي كاميرا البرنامج كانت هناك والله